هذه محافظة على رأس المال، ما يصير أنت تروح تزيد رأس المال وتقعد تخسر. صار في تحدي بيني وبين مؤذن مسجدنا أن من يحفظ سورة آل عمران. 9800 طالب في دور القرآن تحفظون. بعد التوكل على الله سبحانه وتعالى ستصل بإذن الله إلى هذا الهدف. أعظم ربح وتجارة أن تردد القرآن في كل زمان، وأعظم فخر واعتزاز أن تصاحب آيات الرحمن، وأجمل تكريم لأي إنسان هو ذاك الوسام الذي يرتبط بأعظم كلام، إنه وسام القرآن. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله، حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه. ما توقف الخير والعطاء في هذا البلد عند حدود الجغرافية، بل تعدى هذا العطاء كل الأقطار حول العالم. تخيل معاي أن أهل الكويت اكفلوا أكثر من 500,000 حافظ للقرآن حول العالم، وكفلوا أهل الكويت أكثر من 40,000 معلم للقرآن يعلمون الناس كتاب الله عز وجل حول العالم. تعالوا معاي نتعرف أكثر على كفالة أهل الكويت لحفاظ القرآن. كفالة الحفاظ وكفالة المحفظين، ما هو دوركم فيها في جمعيتكم؟ احنا ككفالة حفاظ مباشرين ما نكفل حافظ بذاته، وإنما مثل ما ذكرت أننا نكفل الخلوة أو نكفل الكتاتيب. كان في فترة من الفترات بالطريقة هذه. الآن بدينا نركز على أيتامنا اللي داخل مراكزنا. عندنا 120 مركز متوزع في 30 دولة أفريقية. المركز عبارة عن مجمع متكامل في المدرسة الابتدائية، المتوسطة، الثانوية، وفي مهجع الأيتام. متوسط 200 يتيم يكونون في المهجع هذا، مع مشرفينهم، مع محفظينهم، مع طباخينهم، مع مغسلين، مع كل شيء يكونوا موجودين في مسجد جامع، في مركز تدريب مهني. هالمركز المتكامل وهو نقطة الانطلاقة للنور اللي ينتشر على قطر 150 كيلو حول هذا المركز لقوافل دعوية، قوافل تحفيظ القرآن الكريم، قوافل الصحية وغيرها. تخيل معي أنت قاعد بمكانك ويأتيك أجر قراءة القرآن من مكان بعيد وأنت في مكانك. واحد يحفظ القرآن وكلما قرأ آية وختم القرآن الأجر يصل لك. تدري متى؟ إذا قمت بكفالة هذا الذي يحفظ القرآن الكريم ويتلوه ليل نهار. والرحمة العالمية بفضل الله تعالى تميزت بهذا الجانب، فعندها أكثر من 9740 مكفول يقرأ القرآن ويتلوه بفضل الله تعالى ثم بكفالته. شيخنا، زيارتكم المتعددة إلى أفريقيا أنت والوالد رحمة الله عليه، حفاظ القرآن هناك، المراكز القرآنية، الخلاوي، المحاضر، حدثنا عن القصص اللي حصلت لكم هناك. والله أبو سالم، يعني الأجواء اللي تعيشها هناك في هذه الخلاوي القرآنية أو المدارس القرآنية جو لا يوصف. يعني أنا أذكر أول جو عشته ووعيته سنة 94. رحنا إلى حدود الكينية الصومالية في منطقة اسمها وجير، وقعدنا نمنا في مراكز الأيتام، في مراكز أيتامنا. وقبل صلاة الفجر تقريبا بساعتين نسمع زنة حيل يعني عالية. وأول يوم طلعنا من السكن اللي احنا فيه ندور ايش الزنة هذه، ما عرفنا. رجعنا إلى أن صلينا الفجر، سألنا الشيخ قلنا له ايش الزنة هذه؟ قال هذه إن شاء الله أودي لكم إياها بكرة، هي خلوة قرآنية قبل الفجر بساعتين. قال لي نعم. وبالفعل اليوم الثاني طلعنا قبل أذان الفجر بساعتين، ومشينا مسافة يمكن 3 كيلو أو كيلوين إلى أن شفنا نور، بصيص نور من بعيد. شفناهم ولا مولعين مثل سراي صغير، وبعضهم يولعون نار، ومجتمعين قبل صلاة الفجر حتى أنهم يسمعون للشيخ اللي حفظوه أمس. وبنفس الوقت ما يشروق الشمس إلا هم ماسحين اللوح اللي هم حافظينه وكاتبين اللوح الجديد أو الآيات الجديدة اللي يبون يحفظونها، حتى أنهم يطلعون بالرعي، رعي الإبل ولا رعي الغنم ولا رعي البقر، ويحفظون أثناء رعيهم. ويرجعون المغرب يكونوا خلاص واصلين حدهم، فيصلون المغرب ويتعشون، يصلون العشاء وينامون، ويقعدون قبل صلاة الفجر بساعتين. يعيدون نفس الجدول. تلقى الطفل وصل عمره 12 سنة، 13 سنة، 14 سنة وهو خاتم القرآن كامل،
وحفظ متقن، ما هو حفظ سهل. مكتوب كاتب القرآن نعم. كله بيده، الله أكبر. ما يختم القرآن له كاتب القرآن كله بيده، ويختبر فيه ترى، ويختبر نعم. فيه صحيح. عملية تقصي عدد المحفظين اللي تكفلهم جمعية إحياء التراث الإسلامي عملية فيها نوع من الصعوبة، لأن بفضل الله سبحانه وتعالى المساجد والمراكز على مدى العقود السابقة ما زالت مستمرة وقاعدة تأخذ حيز كبير، فتقريبا أكثر من 1784 محفظ تكفلهم جمعية إحياء التراث الإسلامي في أنحاء العالم. كذلك أكثر من 9800 طالب في دور القرآن يتحفظون كتاب الله سبحانه وتعالى. هناك من حفظوا وبفضل الله كان هناك تميز كذلك، يعني مثال على ذلك أخونا اللي فاز من الصومال، طلع الأول في مسابقة الكويت الكبرى سنة 2015، الأخ عبد الرزاق عبد الله، هذا من أحد المراكز اللي بنتها جمعية إحياء التراث الإسلامي في هرقيسة في شمال الصومال. ولكل أمة رسول فإذا جاء رسولهم قضي بينهم بالقسط وهم لا يظلمون. شيخنا، مراكزكم القرآنية في أفريقيا التابعة لجمعية العون المباشر، وأنتم هناك تزورونهم، عندكم منهج خاص، تواجهون صعوبات، تحديات مع معلمين القرآن؟ احنا نحاول قدر الاستطاعة ما نخرج عن طريقة تعليمهم، يعني كل بلد له طريقة في التعليم، ما نحاول نتدخل بصورة كبيرة بشيء، بس نسوي يعني فرص تحسينية نحسنها لهم وتتحسن. لكن الحقيقة التحديات ان المخارج الحروف اللي هناك صحيح، مهما كان الشخص متقن يندر انك تحصل واحد عنده مخارج الحروف بصورة عالية، فهذا تعتبر من اكبر التحديات. وحاولنا نحل هذا التحدي يعني بفضل الله سبحانه وتعالى، نستخدم التقنية. يبنى تطبيق اسمه تطبيق عدنان معلم القرآن. هذا انت فكرتكم شيخنا؟ التطبيق موجود. وحاولنا نسوي تعاون مع صاحب التطبيق. وبالفعل يعني يبنى جهاز الابل تي في مع البروجيكتور الموجود او ان التلفزيون شاشه كبيره، ونقعد الايتام ويشتغل الشيخ المنشاوي يقرا بالقران وهم يرددون وراه. تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير. والمرسلات عرفا فالعاصفات عصفا. فشفنا تأثيره جدا كبير، وهذه طبقناها أول ما بدينا في 6 دول، وتوسعنا الآن وناويين إن شاء الله نوصل إلى كل مراكزنا نغطيها بعدنان معلم القرآن. وبشرك أن في متبرع ما شاء الله تكفل بعدنان معلم القرآن لجميع مراكزنا بأجهزته، بالأبل تي في، بالبروجيكتور. جمعية الشيخ عبد الله النوري طبعا مهتمة اهتمام كبير في تحفيظ القرآن الكريم، والتحفيظ هذا يتم على عدة أنواع، يعني أحيانا يكون أجزاء متفرقة، وأحيانا لا، حفظ القرآن الكريم كاملا على يعني عدة سنوات إلى أن يختم القرآن حفظا. طبعا تقريبا عندنا 1100 حافظ، وهذيل الطلاب منتشرين تقريبا في 25 دولة، دول عربية ودول في جنوب شرق آسيا، وكذلك يعني بعض الدول الآسيوية. طبعا في اهتمام بالغ، هو ليس فقط تحفيظ قرآن، يعني يصاحب هذا التحفيظ تحفيظ علوم القرآن، وكذلك التجويد والقراءات خصوصا الخاصة بالنسبة حق الطلبة اللي يحفظون القرآن كاملا. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه قل إن الله يضل من يشاء ويهدي إليه من أناب الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله ألا بذكر الله تطمئن القلوب. فتشوف الناس يعني اهتمامهم بالقرآن، تقديسهم للقرآن وتقديرهم له شيء عظيم، يعني يعتبرون القرآن هو حياتهم، اللي يعني همهم من الصبح إلى آخر الليل، لدرجة تقديسهم للقرآن أنهم إذا خلصوا الحفظ ويو يمسحون الآيات بالماء والليفة اللي عندهم، ينزل الحبر على الأرض، هم ما يخلون الحبر ينزل بأي مكان، في حفرة خاصة للقرآن ويسورونها. هذا لحبر القرآن مو للقرآن نفسه، تقديسهم لحبر القرآن اللي ينزل، وهذه لا تدوسها أرجل ولا بهائم ولا سيارات لتقديسهم لهذا الكتاب. شيخنا،
حفاظكم قدرتوا تحصونهم في جمعيتكم اللي كفلتوهم اللي استفادوا من هذه المراكز؟ احنا مثل ما ذكرت ان عندنا 120 مركز متكامل. نعم. وعندنا كذلك مدارس قرآنية بنيناها خلال الفترة هذه تقريبا 560 مدرسة قرآنية. نعم. إجمالي اللي درسوا في هذه المدارس واستفادوا من خدمات تحفيظ القرآن الكريم قرابة 350 ألف حافظ وحافظة. الحمد لله رب العالمين. النجاة الخيرية بنت مجموعة من المراكز وحلقات القرآن الكريم. المستفيدين من هذه المراكز أكثر من 25 ألف طالب يحفظ كتاب الله عز وجل من 2013 إلى 2021. في أحد مراكزنا القرآنية أصوات الطلبة والحفاظ تبارك الرحمن كانت جدا عالي. ذكرنا فعلا بأجواء لما كنا نزور الحرم المكي أو الحرم النبوي، وكان أصوات الطلبة اللي يحفظون كتاب الله أصوات عالية جدا، فذكرنا هذا المشهد سبحان الله في الحرم. كانت يعني صراحة متعة ما بعدها متعة ومشاعر مختلطة بفضل الله عز وجل. شيخنا احنا في برنامج وسام القرآن ونسلط الضوء على حفاظ القرآن والزينة الموجودة عندنا في بلدنا الكويت، وأنت أحدهم، وأنت عندك تجربة قرآنية دكتور، ودنا نتعرف عليها وتكون هي مثال لكل من يشاهدنا الآن، مثال للشباب ومثال لكل من يريد أن يحفظ القرآن. كيف بدأت بحفظ كتاب الله عز وجل؟ أول ما بديت يعني كان مع الشباب حلقات القرآن بالمسجد ونحفظ جزء عامة وتنقطع الحلقة ونرجع مرة ثانية ونحفظ جزء عامة وبعدين جزء تبارك وتنقطع ونرجع مرة ثانية. فتمينا على الحالة هذه يمكن إلى أن وصلت الثانوية تقريبا. صار في تحدي بيني وبين مؤذن مسجدنا أن من يحفظ سورة آل عمران. نعم. وبالفعل بفضل الله سبحانه وتعالى يعني وصلنا للحفظ مع بعض. تبارك أن ختمنا سورة آل عمران مع بعض. فعطتني مثل دافع ان عبد الله ما دام حفظت آل عمران ترى يمها البقره. نعم. فابدا بالبقره وحاول انك تحفظها. بديت بالبقره بفضل الله سبحانه وتعالى وخلصتها على نهايه الثانويه. والوالد وقتها فرح بحفظي للبقره والعمران واعطاني وقتها يعني مكافاه 250 دينار. الله. وكالعاده يعطيني اياها وده اني اوديها لافريقيا، فقال لي ايش رايك هل 250 نسوي فيها خلوه قرانيه؟ الله. فسوينا منها خلوه قرانيه في حينها. بعدها سافرت للسعودية حتى أني أكمل دراستي الطب البيطري في منطقة الإحساء، والتحقت بحلقة قرآن هناك مع الشيخ خالد الحصين إلى أن قربت تنتهي أول سنة من الدراسة. نعم. قررت أني ما تنتهي هذه السنة إلا وأنا أوصل الكويت ومعي بشارتي للوالد. طبعا قبل الوالد بشارة ختم القرآن. بشارة الختمة. نعم. الوالد الله يرحمه كان عنده طموح أنه يحفظ القرآن. نعم. وشاف في مشقة عليه أنه يحفظ القرآن مع انشغاله بالدعوة وانشغاله بأموره كذا. فقال يا ربي إن حرمتني من الحفظ لا تحرم عدم عيالي، أبيك تقرع عيني بحفظهم. نعم. فمن سمعت منه الكلمة هذه وأنا يعني حريص أن فعلا أبي أقرع عينه بهالشيء. فقررت أني ما أنتهي من السنة هذه، وبالفعل خلصت الاختبارات وأنا ما انتهيت، وباقي لي شوي من سورة النحل وأنا ختمت في سورة النحل. فكنت أسمع للشيخ بعد صلاة الفجر وبعد صلاة المغرب، بعد صلاة الفجر وبعد صلاة المغرب، ويا اليوم اللي بشكل يومي. بشكل يومي. يا اليوم اللي أروح لصلاة الفجر وأختم ختام سورة النحل. نعم. ورجعت بالسيارة الأرض مو شايلتني. الله. هذا في أي سنة تقريبا؟ هذا في 2001. نعم. الأرض مو شايلتني ودي إني أطير ولو أحصل أسرع يعني، ومباشرة يعني حتى ما فكرت شو الهدية اللي ممكن أشتريها شلون أبشرهم. رحت عند جمعية بيان ورحت محل الورود وأخذت لي وردتين وكل وردة فيها كرت وحطيت الوردة على. ايش كتبت في الكرت شيخنا؟ أبشرك بأني حققت أمنيتك في حفظ أحد أبنائك القرآن الكريم. الله. والوالدة أول ما بشرتها يعني كان شعورها يعني يصعب اني اوصفه، يعني خشيت عليها من ردة فعلها. الله. كانت فرحتها وانها تناقز من الفرحة. الله أكبر. بحفظ القرآن. ما توقعت ان تكون هذه ردة الفعل. والوالد لما بشرته بكى. الله. وتأثر تأثر كبير، يعني ما كان يتوقع في يوم من الايام انه يتحقق حلمه وتقر عينه في حياته. الله أكبر. ومن بعدها رحمة الله عليه ما ندخل مجلس، ما نزور قرية في افريقيا حتى لو كلهم مثنيين نصارى، وهذا ابني عبد الله وهو طبيب وهو حافظ للقرآن. الله وهذا أكبر. ابني عبد الله وهو حافظ للقرآن. كنا قاعد يقول هذا ابني أمير، هذا ابني ملك، هذا ابني كذا. يفخر يمشي ويفخر بهذا الشيء ان ابني عبد الله حافظ للقرآن. الله أكبر. فكل ما اشوف انه يفخر كنت اتضايق اول شيء، بعدين شفت ان هذه سعادته. نعم. فاخلي على ما هو عليه. وبالفعل ما في اي سعادة باذن الله شوف في اولادك. في فترة الجامعة كان أقرب صديق لي
الشيخ بدر المنصوري عسى الله يحفظه ويبارك فيه، وهو حافظنا اليوم وضيفنا. كنت أشوف بنفسي حرصه واجتهاده على إتقان القرآن وحفظ القرآن، واليوم تبارك الرحمن وهو من المتقنين. زاد اجتهاده وحرصه حتى نال على شهادة الدكتوراه في أصول الفقه، تبارك الرحمن. قصة الشيخ بدر المنصوري عبرة لنا كلنا بأن لكل مجتهد نصيب. وأنا فرحان أني معك في هذا اللقاء، وفرحان أني قاعد أعيد الأيام الجميلة اللي عشتها معك أصلا، يعني الله يحفظك. فترة الجامعة وطلعاتنا مع بعض وفطاير شويخ. الله يعطيك الصحة والعافية. الله يحفظك. الوالد كان له دور، لكن يمكن ما كان دور مباشر في قضية حفظ القرآن، لكن لأنه حببني في المسجد. لما حبيت المسجد حبيت القرآن، لما حبيت القرآن حبيت الصحبة الصالحة. دكتور بدر، أبي أسألك سؤال. اللي بيحفظ القرآن واللي بيدخل في هذه الرحلة الجميلة في حفظ القرآن، هل يحتاج إلى قدرات خارقة حتى يحفظ القرآن ولا أي إنسان يقدر؟ والله يعني أنا كنت هذا كان اعتقادي في بداية الأمر، أن حفظ القرآن هذولا كنت أشوفهم ناس معينين، قلت الله شلون سبحان الله القرآن هذا كم صفحة كله بصدره أي شيء، فقلت الظاهر هذول ناس معينين عندهم قدرات. أنت كنت تشوف كذي؟ إيه كنت أشوف كذي يعني. نعم. لذلك لكن قلت يعني وشفت ناس قاعد تحفظ ما شاء الله وناس صغار وما شاء الله تشجيع وكذا، قمت فعلا بلشت بالحفظ. خذتني كانت الحماسة في أول شيء، فبسرعة بحفظ القرآن تقريبا يعني 13 سنة، أي شيء في حفظ قرآن بيشترك فيه، أي مكان. بفضل الله بدأت مع العجلة وكذا، لكن تفاجأت أني أنا يوم حفظت خلاص انتهيت من حفظ القرآن، شفت أني يعني كأني مو حافظ. بعدين لا والله الله يرحمه الشيخ أحمد علي سيد أحمد شيخ وقعد عنده وقال لي لا ترد تحفظ من أول. أي. وقال لي يعني أصلا ما كان يقبل أي خطأ، يعني قال أنت لازم أول شيء قضية التركيز على الحفظ، بداية الحفظ. نعم. الوجه لما تحفظه تكون حفظه صم، يعني مركز عليه تكرره كثيرا. نعم. نعم. وقضية المراجعة هذه أساس. نعم. هذه محافظة على رأس المال، ما يصير أنت تروح تزيد رأس المال وتقعد تخسر. نعم صحيح. إيه؟ صحيح. فكان ركز على هذا وظليت معه بفضل الله فترة، وشفت عالم آخر يعني. وهو يعني كان يحرص على قضية الإتقان، يعني ما يرضى اني انا اسمع كذي واقول لا تقول لا، حتى يقول كلمه يعني يقول لا تفأفأ ولا توأوأ، ما يصلح هذا. تقرأ القرآن تقرأ ما في خطأ. كانت من أمنيتي في البداية اني والله بس اقرأ صفحة واحدة ما اخطئ فيها على بعضها، لكن الحمد لله انا شفت المسألة بفضل الله اسهل. نعم. اذا يعني صار هناك انضباط وصارت مصابرة والله وفقك، كنت مع شيخ حريص. نعم. ويصبر عليك يعني، واحيانا هو يتاذى منك من كثر ما انت خلاص. الواحد تدري لما يلقى لذة الحفظ وكذا خلاص بيستمر بيواصل يعني. صحيح. يعني حفظ الضعيف قليل، والحفظ يعني العالي العظيم كذلك قليل. الغالب الناس قريب من المتوسط، وهذا يحتاج الى تكثيف مراجعة وتقليل وتكرار. تلقى اضعف الناس حفظا اذا كرر المحفوظ كرر كثيرا، صار بعض الناس يقول ما شاء الله هذا حفظه قوي، لكن هو يمكن أضعف الناس حفظ. لكن ليش صار حفظه قوي؟ لأنه صار يكرر ما حفظ. خاصة القرآن فيه بركة وفيه تيسير، وكل ما كررت كل ما سبحان الله شعرت بالسعادة، كأنك سبحان الله تطير، وروحانيات وإيمانيات. تقصد اللي بيحفظ القرآن إذا أخلص النية ودعا الله عز وجل، توكل على الله عز وجل، وأخذ بكل الأسباب، يستطيع أن يحفظ القرآن. إذا صارت هذه العزيمة موجودة وبإذن الله يعني أنك تنوي، هذه طبعا عبادة لله سبحانه وتعالى. هذه الطرق هذه تفتح لك. نعم. يفتح لك شيخ، يفتح لك أحيانا صاحب بأيدك. صحيح. لكن أهم شيء تكون نية في عزيمة. نعم. عندك مجال أنك تضحي من أجلها، أنك تقعد. نعم. وتتفرغ. نعم. وأنك تكون يعني حتى يعني وأحيانا المسألة ما صارت. أنا أول شيء كانت يمكن يعني نوعا ما مجاهدة، لكن بعدين صارت لا لذة يعني. نعم. صرت لا تعال عندنا طلع عندنا بار، لا ما أقدر أنا. أول شيء أحفظ. الله. إذا ما حفظت ما أطلع. نعم. مو لأنه أنا تطلع معي، كنت تطلع أبو ناصر. لا عاد أنت لا شيء ثاني يعني. اللي هو قضية التواضع حق المشايخ. فهذا الشيء يعني القراءة على المشايخ يورث، يعني أزعم أنه يورث التواضع، أنك تقرأ عند هذا وتقرأ عند هذا. وهذا الشيخ، وهي نقطة مهمة، عنده نقطة غير عن الشيخ الآخر. كل واحد يتميز بشيء، فتأخذ من هذا وتأخذ من هذا. شيخ بدر، الختمة الحقيقية
لما ختمت الختمة الحقيقية اللي أنت تقول أنا فعلا ختمت القرآن بإتقان، حدثنا عن هاللحظة هذه. سبحان الله صارت فرصة بفضل الله أن تكون هناك دورة في مكة يعني. نعم. فبفضل الله كانت من أجمل الأيام، واللي والله العظيم أتذكرها أقول يا رب يعني. تتذكر لحظة الختمة شيخ؟ أي والله يعني كانت جميلة جدا، وما أدري حسيت دشيت عالم آخر صراحة. الله أكبر. أي والله يعني فيه سعادة، وبعدين غيره الطمأنينة صراحة. القرآن يعني نوع يعني سبحان الله السعادة يعني. نعم. والله العظيم نعم. لو تعطيك يعني حتى التضحية بالرضا. حتى اي التعب. والله اي والله. لكن لما تشوف الثمرة انك انت عايش مع القرآن بالضبط. ومتقن للقرآن، تتذكر حديث النبي عليه الصلاة والسلام وعطاء الله سبحانه وتعالى خاصة لأهل القرآن. بالضبط. يعني تنسى كل تعب، بالضبط. وتنسى كل سهر، وتنسى كل مراجعة كنت تتعب فيها. سبحان الله. في اكتفاء يعني بفضل الله. نعم. تحس اكتفاء وراحة وطمأنينة. يعني في حديث النبي صلى الله عليه وسلم لما قال يقال لصاحب القرآن يوم القيامة اقرأ وارتقي، يعني يقول صاحب القرآن يعني معناه شوف يعني معناه كان في نوع من الألفة وكثرة الترداد. كثرة ترداد القرآن سبحان الله في تأثير، مهما يعني ضعف الإنسان، مهما قصر في حق نفسه، القرآن سبحان الله يرجعه، سبحان الله يرجعه، يصحح، أحيانا ينهاه عن الإثم. يعني لما في الحديث يعني قال عليكم بقيام الليل فإنه دأب الصالحين قبلكم وقربة إلى ربكم ومنهاة عن الإثم. فالقرآن ينهى عن الإثم. يخطئ الإنسان لكن مهما أخطأت ومهما ابتعدت تجعل في الإنسان نوع حياء. الله سبحانه وتعالى من عليك وحفظك، والناس الناس حتى أبعد الناس عن الدين هو يتمنى أنك يعني يحفظ القرآن. نعم صحيح. فأنت لما الله يعطيك القرآن ويشغلك في بداية شبابك، تقوم أنت بعدين تروح تتنكب الطريق ولا تروح لا، فالحياء صراحة فيه ملازم لك يكون. صحيح. يربيك القرآن. نعم. يربيك صحيح. حتى لو تخطئ يجدد يعدل مسارك. نعم. كذا سبحان الله يربيك. نعم. يربيك سبحان نعم. الله. يعني إذا كنت خاصة مع التكرار، هذا تكرار المراجعة. نعم. ما تكرر حتى تحفظها، تكرر حتى تصلح في نفسك. نعم. يعني تقرأ آيات كثيرة، يا أيها الذين آمنوا اجتنبوا كثيرا من الظن، لا يسخر قوم من قوم، إنما المؤمنون إخوة. نعم. ووصينا الإنسان بوالديه إحسانا. يعني أقصد القرآن ما ترك شيء بالضبط يعني إلا ودلنا عليه. هو القرآن فعلا مشروع العمر. ما في وقت مثلا يقول أنا والله خلاص راح حفظت القرآن انتهينا خلاص، لا، هو معك. ارتبطت سبحان الله، هي عبادة وفي نفس الوقت هي سعادة وطمأنينة. فهو حقيقة باب خير وباب أجر. إنزين، فنسأل الله جل وعلا أن يوفق شباب المسلمين، وخير ما يعني ما انشغلوا به. نسأل الله أن يوفق شباب المسلمين لما فيه خير وصلاحهم في الدنيا والآخرة. حفظ القرآن أهم مشروع في حياة المسلم مهما كانت الصعوبات والتحديات. ممكن في رحلتك مع القرآن تواجه صعوبة في الحفظ، ما عندك وقت كافي لحفظ كتاب الله سبحانه وتعالى. في يوم من الأيام الشيطان يوسوس لك. إذا كان هدفك واضح، بعد التوكل على الله سبحانه وتعالى ستصل بإذن الله إلى هذا الهدف، مثل ما حصل لأخونا الدكتور بدر الله يحفظه. في بداية رحلته مع القرآن واجه صعوبات في الحفظ، لكن كان عنده هدف واضح أن يتقن القرآن. واليوم الله عز وجل بارك له فأتقن القرآن وفتح له باب من أبواب العلوم الأخرى، فأصبح دكتور في أصول الفقه. اجعل أول أولوياتك حفظك للقرآن حتى تحصل على وسام القرآن. تتنفس الأرواح حين تراه عطرا تفوح on the spot إن شاء الله. لا تقول يا عيد أنا يلا طلعت. في صوت أنا الليت قاعد يأذيني ومو قادر أشوف، هو مو قادر أشوف ولا شيء. إيه. فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه فحفظته وغدا وساما قد علا صدري بما للناس قال الله حرف تروى بالنقى به المرتل حلقا شدوا على الأسماع ما أنداه
أحيا قلوبا في ربى آياته ويضيء ثغر الكون من مشكاته فأضم